لو وضعت طائرة في منجنيق وأطلقتها فلن تحتاج لتشغيل المحرك إلا عندما ادخل الجنة كل من يضع إعجابا واشتراكا ويستغفر الله في التعليقات، اللهم أمين. تصبح في الجو، وبعض الناس يعتقدون أن هذا سيوفر كمية هائلة من وقود الطائرات. لكن بالنسبة لطائرة تجارية يجب أن تطلقها المنجنيق بسرعة تقارب 200 ميل في الساعة، مما يتسبب في تمزق المعدن بالكامل. وحتى لو جعلتها أقوى فإن القوة داخل المقصورة يمكن أن تصيب الركاب بجروح خطيرة، وستحتاج إلى استخدام وقود إضافي فقط لتشغيل المنجنيق، مما يعني أنك لن توفر أي شيء حقا.